أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم. النهاردة هنشوف مع بعض إزاي نحول كوية لحام 220 فولت للعمل على 12 فولت دي سي. حد يسألني مصدر ال 220 فولت متوفر أكتر من ال 12 فولت وكمان بتيار غير محدود، ليه هنحولها ل 12 فولت؟ ال 220 أفضل. السبب إن الكوية دي بتعمل بيه هيتر نوعه اسمه سيراميك. صورة تظهر مع حضراتكم دلوقتي، ده شكل الهيتر الكوية دي. الهيتر ده اولا هيتر مش متوفر. لما اتحرق في الكاوية دي انا سألت عليه اكتر من مكان ومش موجود. ثانيا لو متوفر ممكن يكون غالي، وكمان بيتلف بسرعة غير الهيتر الملف العادي. فالنهاردة هنشوف ازاي نعمل ملف او هيتر للمكوة دي يعمل على 12 فولت عمره الافتراضي طويل، وكمان هيكون حل لو مش متوفر عندك الهيتر السيراميك، وايه التعديلات اللي ممكن نعملها على الكاوية دي، ولكن بعد الفاصل تابعونا. هنفك مع بعض الكاوية. استخرجت الهيتر اللي كان موجود من فترة، لأن كنت أرسلته لأحد الأصدقاء عشان يدور لي عليه. ده سن الكاوية ممكن تغيره، وده الكفر بتاع الهيتر. سن الكاوية بيكون كده والهيتر بيكون جواه، وده جزء معدني بيحجز السن إنه ما يتحركش. تمام، إذا دي مكونات الكاوية. تعالوا نشوف مع بعض الجزء اللي فيه البوردة. انا كنت مغير السلك، للسلك اللي كان جاي معاها سلك ضعيف، غيرته بسلك 1 ملي. طبعا هنا مش هيكون في اي حاجة موجودة غير لمبة بتعمل على 220 فولت زي لمبة كاوية الملابس دي للإشارة، ودايود بيخفض القدرة اللي داخلة على الهيتر. وده شكل الهيتر اللي كان موجود، كان متثبت هنا بالشكل ده. وطبعا زي ما حضراتكم شايفين في ملف دقيق جدا ملفوف على قطعة السيراميك دي، وحواليه بعض المواد العازلة البيضاء. ده الهيتر. طبعا السلك بتاعه رفيع جدا ومش عملي، فأنا شلته وأرسلته لأحد الأصدقاء عشان يجيب لي زيه نفس المقاس، ولكن للأسف ما لقوهوش. فالنهاردة عايزين نصمم ملف، فلازم نستخدم سلك سخان من النيكل كروم طبعا عشان مقاومته للحرارة، وبعد كده هنشوف التقفيل على الكاوية. السلك اللي هنستخدمه سلك سخان بيكون في حدود ال 500 واط او 400 واط، موجود في السوق زي ما حضراتكم شايفين. السلك رفيع جدا، ده اللي ممكن يشتغل معانا، سهل تشكيله وبيسحب تيار منخفض. طيب ازاي هنحسب طول السلك اللي هنحتاجه في الملف ده؟ اولا لازم تحدد هتشغل الكاوية على كام فولت بالظبط، ويفضل 12 فولت، لان كل ما الجهد هيقل هتحتاج تيار عالي لتسخين السلك او الملف. تمام، فيفضل 12 فولت او 24 فولت. ال 24 فولت ممكن تستهلك نص امبير، ال 12 فولت ممكن تستهلك من 1 لواحد ونص امبير. ولكن لو 9 فولت انت هتحتاج شاحن 9 فولت يكون 2 امبير، لو 5 فولت محتاج شاحن 3 امبير. طيب معانا باور سبلاي اهو، وهنشوف ازاي نحدد طول السلك. هنقيس الجهد على 20 فولت، اتناشر فولت، ده نفس الجهد اللي هنشغل عليه باور سبلاي او شاحن هنشغل عليه الكاوية. هنفرد جزء من السلك بالشكل ده اهو، دي في حدود ال10 سم. هنوصل السالب مع اول الطرف، وهنوصل اخر الطرف بالموجب. محتاجين الكاوية تصل لدرجة حرارة في حدود ال 350 او اكثر، مش اقل من كده. ال 350 بيصل ليها الهيتر عند بدء احمرار سلك الهيتر. اذا انا هقطع قطعة تكون درجة حرارتها تصل لبدء الاحمرار عند ال 12 فولت. وطبعا لازم ناخد في الاعتبار التيار، نشوف التيار اللي مسحوب قد ايه. فهنستخدم الكلامبميتر علشان يوضح معاكم التيار المسحوب. لو الشاحن اللي عندي 1 امبير، اذا انا مرتبط بالتيار الشاحن، ما ينفعش اصل لدرجة الاحمرار
وفي نفس الوقت يسحب اكتر من تيار الشاحن، لان انت مرتبط بتيار شاحن معين فمضطر تسحب اقل من الواحد امبير. انا هشغل على باور سبلاي 10 امبير او اعلى، فمش مرتبط بالتيار ولكن مرتبط بدرجة الاحمرار. طيب لو انت هتسحب اقل من الواحد امبير، ممكن الكاوية بتاعتك تكون درجة حرارتها منخفضة بعض الشيء، وتلاحظ بعض المشاكل في اللحامات الكبيرة او اللحامات اللي محتاجة درجات حرارة عالية. فيا اما تغير الشاحن بشاحن امبير اعلى، يا اما ترتبط بالشاحن اللي معاك ولكن درجة الحرارة هتكون منخفضة. هنشوف مع بعض اخر جزء فردناه من الملف. التيار المسحوب في حدود 1.2، وفي حرارة طبعا خارجة من الهيتر، ولكن هنطفي الإضاءة عشان نشوف بدء احمرار السلك. طبعا ملاحظين حضراتكم السلك بدأ في الاحمرار، وبالتالي درجة حرارة الكاوية هتكون أعلى من 350 درجة، ودي درجة بداية الاحمرار. والتيار المسحوب تيار مناسب جدا. إذا هنقطع الجزء ده وهنشوف مع بعض إزاي هنلف الهيتر. دي القطعة اللي قطعناها في حدود 10 سنتي، وزي ما قلنا بتصل لدرجة الاحمرار وبتيار في حدود 1.2 أمبير. هنفرد الجزء ده بالشكل ده كده. السلك اتفرد معانا اهو، وسهل لفه وتشكيله. دي القطعة اللي كانت ملفوفة معانا فردناها. في قدامك حل من اتنين: ممكن تلف الملف الجديد على الهيتر القديم ولكن تتخلص من الملف القديم، تمام، وهتلف على قطعة السيراميك دي طول السلك بالكامل، وطبعا هتسيب طرفين في حدود كل طرف في حدود 2 سنتي لربطه بالسلك اللي خارج. الحل التاني ان ممكن عند اي محل من المحلات اللي بتبيع قطع غيار البوتاجازات هتقول له عايز انبوبة او عازل سيراميك بالشكل ده، ممكن تدخل جواها السلك بالشكل ده. طرف هيدخل كده، هنسيب من هنا 2 سنتي كده، ونبدأ نلف السلك على قطعة السيراميك. قطعة السيراميك دي بتتحمل درجة حرارة حتى 1500 درجة. إذا هنلف الهيتر بالشكل ده. هي اتكسرت مني ولكن ممكن نكمل، مفيش أي مشاكل، هي فقط عازل. خلي المسافات متساوية تحت الملف ما بين كل لفة والتانية في حدود 1 ملي، لأن احنا محتاجين نلف قطعة السلك اللي معانا بالكامل. الجزء المكسور طبعا أنا ما قدرتش ألف عليه، لذلك عدد اللفات قل معانا شوية. خلصنا القطعة دي. القطعة دي في حدود 3 سنتي، لو جبتها 5 سنتي هيكون أفضل، بس هي دي المتوفرة عندي، وبالتالي في جزء لسه ملفناهوش. تعالوا مع بعض نجرب نشوف سخونة الهيتر. هنجرب نشوف من هنا طبعا عشان هو ده الجزء اللي هنربط بيه السلك ال 12 فولت. قاري معايا 1.7 أمبير. نطفي الإضاءة، درجة حرارته عالية جدا. انا لاني مش مرتبط بامبير معين فممكن اكتفي بالجزء ده. هنقص الجزء الزيادة ده، هنجيب سلك نوصله بالاجزاء دي. زي ما حضراتكم شايفين ربطت طرفين اسلاك معدنية بالسلك الهيتر. طبعا ده سلك مقاومته منخفضة وبالتالي مش هيسخن. لو وصلنا سلك الهيتر مباشرة مع البوردة، أولا صعب اللحام، ثانيا هيوصل حرارة للبوردة واليد بتاعة الكاوية. فده سلك مقاوم للحرارة. هنمرره جوه عازل بالشكل ده. كده عزلنا الطرف الأول، كده عزلنا الطرفين. محتاجين نعزل سلك الهيتر. ممكن في مواد عازلة
بتكون زي السائل او زي الجبس الخفيف، تسقط فيه الهيتر، وبعد 24 ساعة تقدر تستخدمه. او ممكن في انبوبة سيراميك نقدر ننزل فيها الهيتر، وبالتالي كده انا عزلت الهيتر عن سن الكاوية، لان سن الكاوية معدني، وبالتالي ممكن يعمل شورت في سلك الهيتر. تمام. محتاجين ليد اشارة. عندي ليد اهو بمقاومة 1 كيلو. تعالوا نجرب الاضاءة بتاعتها على ال 12 فولت. الاضاءة بتاعتها مناسبة. هنوصلها مع طرفين الموجب والسالب او طرفين الهيتر. هنعزل باقي السلك بهيتشرينج. هنا الحرارة بتكون منخفضة لحد ما. هنوصل طرف مع الموجب وطرف مع السالب. طرف مع الموجب، والطرف التاني وهنوصل موجب الليد مع موجب الباور سبلاي، وسالب الليد مع الطرف التاني السالب. كده وصلنا الهيتر ووصلنا الليد. طيب ممكن نوصل فيوز بداخل الكاوية، او ممكن مع طرفين الاسلاك من الخارج. طبعا مفيش مكان داخل الكاوية، وده تحسبا لحدوث اي تماس هنا ما يأثرش على الشاحن او الباور سبلاي اللي انت بتشغله. تعالوا نجرب ونشوف كده، وهنجرب نوصل الاطراف بباور سبلاي 12 فولت. موجب الليد وصلناه مع الطرف البني، اذا البني ده هيكون الموجب. الهيتر ملوش قطبية، ولكن الليد ليه قطبية، وبالتالي هنلتزم بقطبية الليد. هنوصل الباور سبلاي 12 فولت. بسم الله. الليد أضاء والهيتر بدأ يسخن. سخن جدا طبعا الهيتر اهو، وساحب حاليا في حدود 1.7. هنشوف مع بعض التيار. طبعا خروج أي أدخنة في الفترة دي ده بسبب دهون موجودة في إيدينا على سلك الهيتر من إيدينا، أو أي شحوم موجودة على العازل هنا. هنشوف التيار 1.6. تمام. طبعا ملاحظين احمرار الهيتر. تمام كده. ممكن لو عندي باور سبلاي متغير الجهد ممكن اشغله على 10 فولت، هتكون الحرارة اقل من كده. طيب بقينا دلوقتي نقفل الكاوية. الجزء ده اللي فيه العازل مفهوش سخونة، لان احنا استخدمنا اسلاك مقاومتها منخفضة. هننزل الجزء ده بداخل الكاوية. باقي المكونات دي نمرر الجزء ده، وهنجمع اجزاء الكاوية. وهنعدي الجزء المعدني ده الأول. اللي بتثبت هنا كده، والسن هندخله جوه الكفر بتاع الهيتر بالشكل ده. كده جمعنا الكاوية، وبقينا نجرب لو في طبعا أي تماس لازم يكون فيه فيوز. الفيوز اللي هنستخدمه أولا على حسب التيار اللي بيسحبه الهيتر، لازم يكون أعلى من تيار الهيتر وأقل أو مساوي لتيار الباور سبلاي. فالهيتر بيسحب معانا في حالتنا 1.7 أمبير، وبالتالي لازم الفيوز يكون أعلى، يعني ممكن يكون 2 أمبير، وأقل من أمبير الباور سبلاي. الباور سبلاي عندي 10 أمبير، وبالتالي فيوز 2 أمبير هيكون مناسب جدا. هنوصل الموجب والسالب. الليد أضاء.
الليد اضاء اهو. وهنتابع حرارة الكاوية. طبعا بدأت تسخن الكاوية، وهنجيب قصدير وهنجرب عشان نشوف الوقت. طبعا انا مش هعمل مونتاج عشان نشوف الوقت الحقيقي اللي هيبدأ عنده انصهار القصدير. اهو القصدير بدأ ينصهر. بالظبط تقريبا اعتقد 30 ثانية. هنشوف اي بوردة وهنجرب اي لحام، نفك اي لحام عليها. مكثف اهو خرج معانا زي ما حضراتكم شايفين. مكوة درجة حرارتها مناسبة جدا. شايفين حضراتكم قصدير سايح تماما، وكل ده على 12 فولت فقط. وبكده نكون قدرنا نحل مشكلة الهيتر السيراميك، انه مش متوفر وثمنه غالي. وكمان ان شاء الله الهيتر اللي احنا صممناه هيعمل بعمر افتراضي اطول من اللي بيكون متواجد في الاسواق. اتمنى اي حد عنده ملحوظة على الشغل بتاعنا النهاردة يسيب لنا في الكومنتات. وطبعا اللي استفاد من فيديو النهاردة يدعمنا بلايك واشتراك في القناة لو اول مرة يتابع فيديوهاتنا، وتفعيل الجرس عشان تجيلك اشعارات بكل فيديوهاتنا الجديدة. ونقول لكم سلام.